السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الحساب والأعداد المتتالية من 1 حتى 10. معانا الآنسة غزالة اللي غادي تدي وليداتها في الحافلة، حافلة لواحد الرحلة، وباش تعرف شحال معاها ديال الوليدات غادي تحسبهم. أول حاجة الحساب، ثاني حاجة من بعد ملي غيبغيو يطلعوا في الحافلة، يطلعوا يعني يركبوا في الحافلة، ملي غيركبوا في الحافلة غادي تعاود تحسبهم، وتما فين غنعرفوا الاعداد المتتالية. يلا على بركة الله. انسه غزاله غادي تسنى الوليدات حدا الحافلة، حدا الحافلة غادي تسناهم. يلا شكون غيجي معنا؟ بيبا 1، جورج 2، القطة كاندي 3، بيدرو المهر 4، الحملة سوزي 5، ريبيكا الأرنبة 6، إيميلي الفيلة إيميلي 7، ريشار الأرنب أرنب بالدارجة قنية كنقولوا قنية. من بعد عندنا فريدي. الأرنب شحال كان؟ شحال وصلنا؟ 8، عندك الحق. من بعد عندنا الثعلب، ثعلب فريدي، والكلب داني. ثعلب 9 وداني 10. إذا نعاودو الحساب. الآنسة غزالة شحال معاها ديال الوليدات؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. معاها 10 ديال الوليدات. شحال معاها؟ 10 ديال الوليدات. يعني الآنسة غزالة غادي تدي معاها في الرحلة 10 ديال الوليدات، و10 زائد 1 شحال؟ شنو هو الرقم اللي كيجي من بعد 10؟ المجموع هو 11. 11 كنقول 11 11 11. اذا دابا غادي نشوفوا الاعداد المتتالية. باش نديروا هادشي غادي يطلعوا واحد بواحد ال camping-car. غادي ندور ال camping-car لهاد الجهة بحال هكا. غادي نكحز الاطفال بشوية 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 باش ما يطيح حتى شي واحد ومنديروش صداع. والانسه غزاله غادي نحلو ال camping-car بحال هكا. اللي غادي يطلع اول واحد كنقولوا الاول، او الا كانت بنيته الاولى. اذا بيبا غنقولوا طلعات هي الاولى. وإلا كان مثلا جورج هو اللي طلع الاول غادي نقولوا الاول. اذا كان جورج نقول جورج هو الاول، بيبا الاولى، جورج الاول. شكون اللي طلع الاول؟ من بعد شكون اللي غيطلع الثاني؟ جورج الثاني، سوزي الثالث، الشخص الثالث. غادي نخليو غير المذكر باش نتعلموا الاول الثاني الثالث. القطة كاندي الرابع، الرابع. الخامس الكلب داني. السادس سادس الثعلب فريدي ثعلب. المهر بيدرو. السابع الفيلة إيميلي. الثامن الشخص الثامن. الأرنب ريشار التاسع. والأرنبة ريبيكا العاشر الشخص العاشر. الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر. تعاود معايا. الاول اللي غيهبط مثلا، الاول اللي غيهبط، الثاني، الثالث اللي غيهبط، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، والعاشر. هبطوا كاملين من الحافلة. فهمتي الأعداد المتتالية ولا نعاودو؟ نعاودو ما كاين مشكل. الأنسة غزالة غادي تدي وليداتها للرحلة. شكون الأول اللي غيطلع؟ الأول، الثاني، الثالث، الرابع، خامس، سادس، سابع، ثامن، تاسع، والعاشر. وكلشي الوليدات طلعوا للحافلة. إذن عندنا 10 ديال الوليدات، حسبناهم من 1 حتى 10، وعرفنا الأعداد المتتالية من الأول حتى العاشر. وإلا كان العاشر هو الأخير اللي غيطلع، كنقدروا نقولوا هو الأخير، هو الآخر، هو التالي اللي دخل ولا طلع ولا ركب في الحافلة. إذن إلا كان آخر رقم نقدروا نقولوا الآخر. مثلا سوزي الحملة هي الأخرى اللي طلعت، حنا عرفنا بأن كاينين 9 ديال الوليدات déjà في الحافلة، mais غادي تكون سوزي آخر وحدة غادي تطلع، يا إما غنقول العاشر أو نقدر نقول الآخر اللي غادي طلع الحافلة هي سوزي الحملة. كنتمنى تكون عجباتك هذا الفيديو ونشوفك في فيديو ماجي. بسلامة.